السلام عليكم ومرحبا بكم في هذا الجزء الجديد من ابليكاسيون لا من ميوزيك اب بالرياكت جي اس. في الجزء السابق شنو كنا شفنا نعم سيدي؟ كنا زدنا لانه الديتاي قلنا ديال الالبوم فاش نكليكي عليه و ان ميم طون افيشي لي تراك ديالو. فدابا شنو بقى لي؟ بقات لي حاجه وحده اللي هي انني فاش نكليكي على واحد البوطون، نكليكي على البوطون ديال الفافوري، فناجوتيه هنايا، ناجوتيه لي فافوري ديالي، ومن بعد فاش نمشي لهاد الفافوري هنايا فنلقى لي زالبوم اللي زدتهم انا في الفافوري. فبهاد الغرض هذا غادي نخدمو بواحد الحاجه سميتها لوكال ستوريج. فاللوكال ستوريج كتمكنك من انك تستوكي دي دوني في الاخر في كسميتو في الاخر في النافيغاتور ديال اليوتيليزاتور كيف كتشوف هنايا لوكال ستوريج. هادي السيسيون ستوريج وهادي لي كوكيز. فهنايا فين كيتزادو لي دوني اون فوا كنزيد شي حاجه فكتانستالا فكتونجسترا عندي هنايا، فكتكون عندي هنايا الكي وهنا لا فالور ديالها. فاحنا هنايا اون فوا غادي نكليكي انا مثلا على هذا، كليكيت عليه هنا يزيدني نزيدو في لي فافوري. اون فوا كليكيت عليه غادي تكون عندي هنا واحد الاراي اللي سميتها فيفوريتس ولا يعني فافوري. وغاد داك الاراي غادي يكونوا فيها يعني بزاف ديال لي زالبوم. كل مره كليكيت انا على شي البوم هنا غادي يتزاد عندي في داك الاراي هنايا. فاول حاجه غادي نديروها غادي نزيدو واحد الميثود ولا واحد الفونكسيون اللي هي اللي غادي تمكنني من انني ناجوتي لي زالبوم الاخر كسميتو الاخر لي فافوري ديالي، فسميتها اد تو فيفوريتس. هاد اد تو فيفوريتس كتاخد لالبوم اللي غادي نزيد. من بعد ما كتاخد الالبوم اللي غادي نزيد فكتونجستريه كيف قلنا في اللوكال ستوريج. فغادي نجي نعم سيدي لهنايا داخل دابا داخل الفونكسيون. فاول حاجه غادي نديرها غادي نتيستي واش انا عندي عفوا وكنتيستي واش انا عندي ديجا كاين عندي هنايا شي دي زالبوم اللي عندي في الفافوري، واش كاين عندي شي حاجه اولا ما عندي والو. فاول حاجه باش الا كانوا عندي ديجا دي زالبوم اللي زيدهم فخصني نريكوبيريهم، غنسميهم اولد فيفوريتس هكذا. الا كانوا عندي غنريكوبيريهم. كيفاش كنريكوبيريهم؟ كنريكوبيريهم بهاد الطريقه. كنقول لوكال ستوريج هكذا، لوكال ستوريج بوان جيت ايتم. السميه ديال الايتم شنو هي؟ حنا غادي نسميوه فيفوريتس هكذا. الا كان ريكوبيري لنا ما كانش، او في حالة ما كانش ريتورني لنا غير الراي فيد. الا ما كانتش عندي هاد الراي اللي فيها لي فافوري هنايا في اللوكال ستوريج تقلب دابا ما لقى عندي والو. ملي ما يلقى عندي والو غادي هاد الفيفوريت هادي غادي تساوي لي غير الراي فيد. وانا حيت هنايا غادي نستوكي الدوني سو فورم ديال جيسون فخصني مني نريكوبيريهم نحولهم للاخر الجافا سكريبت اوبجيكتس. وباش نحولهم للجافا سكريبت اوبجيكتس خصني نخدم بواحد الميثود اللي سميتها جيسون بوان بارس بوان بارس صافي بوان بارس. فإلا جيتي هنايا كتقول لك كونفيرت convert a JavaScript object notation يعني جيسون string into an object. يعني حنايا هنا لي دوني غيكونوا عندنا سو فورم ديال جيسون. باش افيشيهم خصهم يكونوا عندي سو فورم ديال يعني جافا سكريبت اوبجيكت كيما اوبجيكت جافا سكريبت عادي كيما شفنا من قبل. هكذا البوم، هكذا البوم كيكون فيه التايتل كدا كدا شي هكذا الصمادي وهي ماشيه. حيت حنايا ملي غادي نونجستريوهم غادي تونجستراو سو فورم ديال جيسون. قلنا جيسون بوان بارس وغادي نعطيه هاد يعني شنو غادي يحول لي الجافا سكريبت اوبجيكت اللي هي الاراي اللي فيها لي فافوري. فإلا لقى شي حاجه غادي يحولها، ما لقى والو غيعطيني اراي فيد. دابا انا مني ريكوبيريتهم غنقول له اولد فيفوريتس بوان بوش. يعني ملي غادي نريكوبيريها
حيت هي اراي كنقول بوان بوش. بوش شنو كدير؟ غير كتزيد ليه واحد لاليمون في واحد الاراي. بوان بوش البوم، كنزيد هاد الالبوم في الاراي ديالي. ملي كنزيد الالبوم في الاراي ديالي غادي نقول بانه ليت غنديكلاري واحد الفاريابل واحده اخرى نسميها favorites ايكالا اولد favorites. فهاد مثلا هنا ما كان عندي والو، ولا مثلا كان عندي هنا غير البوم واحد، فانا ريكوبيريتو زدت فيه جوج، زدت فيه واحد اخر ولاو عندي جوج، فكنديكلاري فاريابل واحده اخرى اللي هي favorites وكنعطيها هادشي كامل كيولي فيها كلش القديم والجديد. هاد الفاريابل هادي اللي ولا فيها القديم والجديد كنقول local storage بوان set item، كنزيد عاوتاني الايتم الجديد كنسميه favorites، هو نفس الايتم القديم فقط كندير له الاوفررايد، يعني كنكرازيه كنقول له جيسون بوان stringify. كنحول انت هنا convert الجافا سكريبت value to جافا سكريبت object notation، يعني كنحول واحد جافا سكريبت object الجيسون جافا سكريبت اوبجيكت نوتيشن اللي هي جيسون stringify. وكنقول له شنو غادي يحول، غيحول لي هاد الراي هادي اللي فيها لي فافوري ديالي. فصافي هادشي اللي كاين.